هاك الجديد بالصرف اختي العزيزة، خويا العزيز، صحة فطوركم، مرحبا بكم. ليك الجديد ليك 2024، 2024 عند حانوت نسيم. ونعاود لكم سلعه تاع العام اللي فات اختي. هاك الجديد 2024، جديد في ال demi-manches حاضر عندنا. مرحبا بكم خاوتنا خياتنا. les tailles disponibles S، M، L، وال L تاعو يلبس XL. هكذا عندنا اكثر من 20 موديل في خويا. هذا تريكو يلبس unisexe، رجال ونساء، بنات وولاد، disponible. so هذا شوف disponible في الحانوت، كامل les tailles وكامل les motifs جدد. بضاعة تاع عيد، حاجة بالطبع والشان، شابة شابة راهي تسنى فيكم. انتظرونا، رانا كل يوم نحط لكم ريز جديد. ما عليك غير دير j'aime، partager، commenter. هكذا اختي خويا، شوف بسم الله ما شاء الله، موديل روعة، top tendance، حاجة بالطبع والشان، الجديد، ماشي سلعة معاودة وماشي سلعة قديمة، سلعة جديدة 100%، la qualité، la bonne qualité. اختي خويا، حضرنا غير ب 120 الف، 120 mille، وروح تلبس. j'aime، commentaire، تجيب معاك 120 الف ولا تجيبي معاك اختي 120 الف وروحي تلبسي. les modèles عندنا بزاف les modèles، انا نحط لكم بشويه، تبعوا la vidéo الجايين. مرحبا بكم.